حديثي عن هذه الموضوعات ينضم إلينا من مدينة جدة السعودية الكاتب والمحلل السياسي خالد بدرفي. أستاذ خالد، كما تابعت زيارة كيري مؤخرا للمملكة العربية السعودية واجتماعه بالعاهل السعودي في جدة، كان مما قيل بأن الولايات المتحدة والمملكة العربية السعودية لا تختلفان في الأهداف بخصوص سوريا، وقد تختلفان في الكيفيات والطرق. يعني ما هي الرؤية السعودية؟ ما الذي سمعه كيري من العاهل السعودي؟ أعتقد أنه سمع أن الموقف السعودي صلب ولم يتغير. الموقف السعودي ما زال يصر على 3 نقاط: جنيف واحد، مخرجات جنيف واحد، نعم، الفترة الانتقالية بدون الأسد، وأن الأسد لا مكان له في أي مشروع قادم للسلام. هذه 3 النقاط، وهناك تفاصيل أخرى تتعلق بكيف ومن هي المعارضة المعتدلة وكيف يتم دعمها على الأرض، وإلى أي مدى يمكن لهذه المعارضة أن تستمر في مفاوضات لا جدوى منها بعد أن أثبت الطرف الآخر عدم التزامه بكل الاتفاقات ومنها اتفاقيات الهدنة الأخيرة. كل هذه نقاط أعتقد هي نقاط ليس هناك فيها كثير من التوافق، ولكن الأهداف متفق عليها، إنما الآليات وبعض التفاصيل أعتقد أنها تحتاج إلى مزيد من التفاوض ومزيد من التعاون بين الطرفين. طيب، يعني ما الذي يمكن أن تقوم به السعودية لجهة الفصل بين الجماعات التي تعتبر متطرفة والجماعات التي تعتبر معتدلة كما يطالب به الجانب الروسي في الحرب ضد الإرهاب في سوريا؟ أعتقد أن هناك كانت تكليف للأردن من الأمم المتحدة، كانت هناك لجنة عملت على هذا الملف ووصلت إلى قائمة هي التي اختير منها من شاركوا في اجتماعات جنيف ومن يمثلون المعارضة السورية حسب مؤتمر الرياض. هذه ليست نقطة خلاف عالمية، ولكنها هي تبقى نقطة خلاف مع النظام الروسي، وأحيانا مع الروس الذين يعني يماحكون في هذه المسألة ويتساءلون أحيانا كيف يمكن أن نصنف أي جماعات عسكرية أو تحمل السلاح على أنها جماعات معارضة. طبيعي النظام يحمل السلاح، وكيف لا تحمل المعارضة السلاح؟ طيب، هو الحديث كان عن الفصل بين ما هو معارض وما هو معتدل وما هو متطرف، لكن أيضا هناك نقطة أخرى يعني نريد أن نستغلها في هذا اللقاء، هو قضية الانتقال السياسي وهيئة الحكم الانتقالي. ما هي الرؤية السعودية؟ كيف يمكن الوصول إلى حل متفق عليه مع الأطراف الأخرى، مع روسيا، مع الطرف الإيراني، مع الحكومة القائمة في دمشق؟ الطرف الإيراني والنظام الحاكم مشكلة صعبة جدا، لأن نظام الانتقال يعني خروج الأسد، والأسد كما أعلنوه في أكثر من مناسبة خط أحمر. هم يريدون أن تتوارث عائلة الأسد الحكم في البلاد، رغم أنه بالمناسبة حكم جمهوري. على أنه بالنسبة لروسيا الوضع مختلف. روسيا دولة براغماتية، روسيا تبحث عن مصالحها في الوقت الحاضر. أفضل من يؤمن هذه المصالح يمكن إيجاد حل وسط. نعم، فلذلك ربما كان التعاون مع روسيا ممكن، لكن التعاون أو التفاهم مع إيران والنظام الحاكم مستحيل، لأن بالنسبة له مسألة وجودية. أشكرك جزيل الشكر من جدة المحلل السياسي خالد بدرفي، شكرا جزيلا لك على الإفادة.